هل فعلا السياسيين غير قادرين على حل مشكلة أو مشروع قانون الحرس الوطني؟ واقول استاذ جلال بعض القنوات الفضائيه بما فيهم قناتكم المحترمه تتحدث عن التدخل الايراني وعن قاسم سليمان وعن بعض القاده الخونه الاذلاء الذين رضوا لانفسهم ان يكونوا معول بيد ايران لتهديم بلدهم وتمزيق نسيجه الاجتماعي خدمه اسيادهم الفرس، وكذلك احتلالهم للاراضي العراقيه بحجه محاربه داعش. سمعتوا طول عمركم وزمان انه اكو مدينه عراقيه يموتون اهلها من الجوع؟ من تاسست الدوله العراقيه، من قامت الدوله العراقيه الى هذا اليوم؟ هل يصح ذلك؟ من المسؤول؟ المسؤول الاول هي الحكومه الاتحاديه، الحكومه المركزيه، والمسؤول من بعدها الحكومه المحليه، والمسؤولين النواب، نواب الانبار ونواب الفلوجه تحديدا. بالنسبه للنازحين، نعم، اين الرحم مع النازحين؟ هذا مخطط ايراني لاباده كل العرب السنه في العراق. يعني هي اشارات كافيه للحكومه العراقيه وعلى راس السيد العبادي انه المالكي ما حد يندق به. نقول وماذا ننسى من المالكي؟ فاجعة كربلاء ومجلس العصر بحق انصار المرجع العراقي السيد الصرخ الحسني. ام السبب المالكي في دخول داعش؟ ام مجزره سبايكر؟ ام الصغلاويه؟ ام خزينه دوله فارغه؟ المالكي وما ادراك ما المالكي، تركها عبثا، ترك العراق حرا، ترك العراق بلا دوله. المالكي جعلها دولة طائفية. هو جيته اصلا هي تحدي للناس وتحدي لمشاعر الناس واستهانة بالناس، انه ها انا راجع اريد اشوف من يندق بيه. لا والله عمي، انا اعتقد ما حد راح يقدر يندق بيه طالما ايران خلت له نياشين البطولة وصار بطل اسلامي وعربي ودولي. منو بعد راح يقدر يندق بيه؟ ما اعتقد احد لا بالبرلمان راح يقدر احد يحكي ولا حتى بالحكومه. ما ذنبنا لاننا عراقيين لا نريد الاقتتال الطائفي، لاننا نريد وحده اسلاميه وطنيه حقيقيه، لاننا رفضنا تدخل ايران. جرائم كثيره بحق الشعب العراقي اليوم، الالاف تقتل كل يوم. ابو مهدي المهندس رجل مطلوب للقضاء الدولي، مو ليش؟ لان هو متهم بعمليات تفجير واغتيالات، مو بالعراق، بالكويت، ومطلوب ايضا من الحكومه الامريكيه قضائيا، ومطلوب من الحكومه الكويتيه ايضا. الغريب في الامر انه اليوم يزور رئيس مجلس القضاء في مكتبه منو؟ السيد هادي العامري وابو مهدي المهندس، اللي يعتبرون هم المسؤولين عن الحشد او قاده الحشد الشعبي. هنا اكو تساؤلات كثيره. يعني اولا، ما مغزى زياره العامري والمهندس بعد يوم واحد من احتجاج المتظاهرين امام مبنى القضاء ومطالبتهم باقاله المحمود؟ ليش زاروه اليوم تحديدا؟ يعني هل هي رد على المتظاهرين انه لا يمكن المساس بمدحت المحمود مثلا؟ هل هي صك غفران وتأييد من الحشد الشعبي للقضاء ورئيس مجلس القضاء؟ أين القضاء العادل؟ لماذا يسيس القضاء؟ لماذا تقتل الأبرياء باسم الدين والمذهبية والطائفية؟
المالكي يجب أن يحاكم. يعني اعيد واقول لا قدرتوا تبنون ولا قدرتوا تحافظون على الموجود، وهسه النوب جبتوا لنا الامراض. من الله يمرضكم ان شاء الله، من الله يجعلكم كلكم مصابين بالكوليرا وبالتدرن الرئوي. طلعوا ودا يصيحون بوجهك وبوجه الاخرين اللي وياك، يقولوا لك ارحلوا اطلعوا ما نريدكم، جزعنا منكم، بكتونا، سيبتونا، رحلتونا، هجرتونا، قتلتونا، ما خليتوا بينا شيء. روحاني يتحدث عن الديمقراطية ويقول احنا اللي صنعنا واحنا اللي اوجدنا الديمقراطية في العراق. اخي انت منو طلب منك؟ انت منو داز لك خط المصخم وقايل لك انه احنا نريد تزرعون او تصنعون ديمقراطية في العراق؟ يا ديمقراطية اللي صنعتوها، ديمقراطية القتل والموت، أشبعتم الأحياء والشوارع والمدن والمحافظات بالدماء والقتلى أي ديمقراطية تتحدث عنها؟ تحدث لي عن الديمقراطية اللي في بلدك أنت اليوم. قائم مقام طويريج حاصروا المتظاهرين، وبالتالي لم ما حد أنقذ غير الشرطة يطلعوا من الباب الخلفي للمبنى مال القائمة المقامية. العتب على اللي كانوا سابقا قاعدين بالحضن الإيراني وراضعين من الحليب الإيراني، والآن صاروا هم اللي يتسيدون على قمة السلطة أو قمة هرم السلطة في العراق. ما حد منهم يطلع برد فعل، ما حد منهم يطلع يقول هذا تصريح يمس السيادة العراقية، هذا كلام يمس هيبتنا ودولتنا. الآن على السياسيين أن يفهمون أنهم جميعا بدون استثناء الشعب سيطلبهم للمحاكمة والعدالة، وذيك الساعة اللي هو بريء. ولكن هاي شو وقت تتعدل الأمور؟ تتعدل لما يكون أكو قضاء عادل وحازم ونزيه، اللي قادر على أن يفرز بين الغث والسمين، يفرز بين من هو بريء وبين من هو متهم. احنا لحد الآن ما عندنا هاي القاعدة القضائية.